هلاو، شلونكم حبايب قلبي؟ عساكم بخير. قبل لا نبلش وصفتنا كل احنا نصلي على محمد وآل محمد. وتعالوا انا وياكم نسوي اطيب مطبق روبيان بطريقة جدا سهلة وبسيطة. هنا عندي روبيان اضيفه بالجدر واضيف عليه مي واخليه على الطباخ لحد ما يستوي بهاي الشكل، وبعدها بجدر اضيف زيت واضيف عليه شبنت وبصل مقطع، احمسهم كلهم زين، وبعدها اضيف الروبيان، وبعدها راح اضيف هنا التوابل اكتب لكم اياها اسفل الفيديو. وبعدها هنا حمستهم كل زين لحد ما تغير لون الروبيان، وبعدها ضفت هنا كشمش اختياري طبعا، واحمسهم كل زين. وبعدها هنا منقعة تمن وافصله طسله تمام. وبعدها هنا ضفت بجدر زيت، واهم اضيف شبنت وبصل مقطع، لسه ون البصل ناعم لا. وبعدها هنا ضفت كركم وفلفل اسود، وبعدها ضفت التمن، راح اسوي كبسة التمن واقلبه ويا الشبنت والبصل، وراح اضيف كمية من المي بس يرطب التمن. وبعدها ضفت ملح وافقه لحد ما ينشف المي عندي حتى اهدره. وبعدها هنا استوى التمن، وراح اضيف الروبيان الحشوة كاملة فوق التمن. وعلينا وعليكم بألف عافية. لا تنسونا باللايك والتعليق.